الماكن ديال الصابون. عندكم la marque BEC، اخر ما كاين، design واعر بزاف، A+3. هادو les options ديالها، فيها des options اللي واعرين بزاف. الا نسيتي شي حاجة تقدري تحبسي وتزيديها، تقدري تحكمي في العدد ديال الدورات وحتى شحال من تشليله غيحتاجوا الحويجات ديالك، تحكمي حتى في الحرارة، واقتصادية وما فيهاش ال courroie، donc ما فيهاش الصداع نهائيا. وفيها واحد l'option زوينة على حسب العيالات الكبار او الناس اللي ما كيعرفوش الماكينة اوتوماتيك، اللي هو هذا كي تديروا الحويجات الماكينة كتعرف شنو هو نوع ديال الحوايج اللي درتو، شحال من تشليله، شحال الدورات خصها. كما كنقولوا كتخدم راسها براسها. ال design ديالها واعر بزاف، اخر ما كاين، وكيجي فيها حتى ال cuir. voilà، شوفوا ليا موديل اللي واعر. et voilà، غنطلع لكم دابا ال certificat ديالها. كما كتشوفوا معنا A3+ اللي خارجه من وزارة الصناعة والتجاره. هذه راه عبار كبير، 12 كيلو، ودابا راه promotion، غتبقى لكم غير ب 5500 درهم لمدة هذا الاسبوع كامل. هذا الاسبوع منين غيسالي راه غيرجع الثمن ديالها ب 5800 درهم. استغلوا الفرصه. مع ذلك ناقصه في الثمن، حيت des marques اخرين بهاد les options راه كيوصل الثمن ديالهم حتى ل 8000، 10000 درهم. قلال حتى هما عندهم كاع les marques وكلشي فيه ثمن جد مناسب. تجيو ان شاء الله واكتشفوا كلشي على خاطركم. وبالنسبة لناحيه المحل، فاذا انطلقتوا من جهة المسرح الكبير لمدينة مراكش، كتخليو محطة القطار على اليمين ديالكم، الشارع الحسن الثاني، كتوجهوا مباشره، غدوزوا على اسواق السلام على اليسار ديالكم، فعند الضو الاحمر غدوروا على اليسار ديالكم وغتخليو la maison هوندا على اليمين ديالكم، غتوجهوا بضع امتار وغتبان لكم اللوحة الاشهاريه ل British Equipment. فاش تدوروا على اليمين وغتلقاو راسكم مباشرة امام المعرض الكبير ل British Equipment. حنا في انتظاركم طيلة ايام الاسبوع من 10 صباحا الى 10 ليلا. الى اللقاء.